Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikhwani al-kiram, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, on va parler de diviseur de tension. On va reconnaître c'est quoi le diviseur de tension et c'est quoi la condition qui nous permet d'appliquer cette règle de diviseur de tension. Et aussi, on va voir c'est quoi les étapes qu'il faut faire pour démontrer ou bien montrer une tension. Donc, laissez-vous concentrer avec moi et nous commençons, Inch'Allah ta'ala. Donc, on a ce schéma, ce montage électronique simple, constitué d'une tension d'entrée et 4 résistances. Ici, par exemple, طلبوا منا calculer la tension au borne de résistance R2. Donc, quelles sont les choses qu'il faut respecter. أول حاجة غادي نعرفها هو أشنا هو هذا le diviseur de tension. وشنا هو الشرط اللي بيخليني appliquer هاد la règle de diviseur de tension. Donc, c'est quoi le diviseur de tension? Donc, le diviseur de tension, c'est un montage électronique simple qui nous permet de diviser la tension d'entrée constituée par exemple de deux résistances. Donc, من خلال التعريف كنستنتج la condition اللي بتخليني نحسب وبيان نطبق هاد la règle de diviseur de tension. الشرط هو تكون عندي واحد la tension d'entrée على واحد les deux résistances en série. ماشي en parallèle, en série. Donc, la tension d'entrée divisée par deux résistances. Donc, on a la tension au bord de la résistance R1. Il faut respecter la condition du diviseur de tension. Si on n'a pas la résistance ou bien les résistances en série, donc on ne peut pas appliquer la règle du diviseur de tension. Donc, supposons un schéma. Supposons un schéma. وطلبوا مني نكالكولي لو ديفيزور دو طونسيون. دونك هنا مثلا بنحسب لا طونسيون او بورن دو لا ريزيستانس R1. دونك تو سامبلومون لا طونسيون او بورن دو لا ريزيستانس R1 هي لا طونسيون دونطري. دونك هذا المونتاج هذا كيف ما كنشوفوا هنايا اون باراليل. هاد لا طونسيون الا عبرنا او بورن ديال هاد الريزيستانس هي هذه نفسها هي لا طونسيون دونطري. كذلك بالنسبه la tension au borne de résistance R2, la même valeur que la tension d'entrée. Donc, la tension d'entrée ما كتديفيزاش. Donc, إمتى كتديفيزا؟ إلا كانت عندنا ماذا؟ les résistances en série. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا هذه هي لو شيما دو باز. هذه كتعتبر لو شيما دو باز. Donc, quel que soit لو شيما اللي عطاونا خصنا دائما نعتمدوا على لو شيما دو باز. دونك ارا نرجعوا للشيما ديالنا الاولى. سوبوزون عطاونا هاد الشيما هادي في شي ابليكاسيون وطلبوا منا نكالكوليو لا طونسيون او بورن دو ريزيستانس R2 اللي هي I2. واش غادي نجيو ونابليكيو لا ريغل ديريكتومون؟ لا، خصنا نردوا البال لواحد الحاجه مهمه. شنو هو لا طونسيون دونطري. لا طونسيون دونطري لا طونسيون دونطري ديالنا هي هادي. هنا داخله لينا لا طونسيون. دونك هنا لي ريزيستانس غوليي ا لا ماس. غوليي ا لا ماس. هنايا عندنا لا طونسيون ديالنا. دونك الا بغينا نحسبوا حنايا ديفيزور دو طونسيون او بورن دو ريزيستانس R2 او بيان طونسيون او بورن دو ريزيستانس R4 خاص يكون عندنا لا طونسيون دونطري لهاد السيركوي هذا. دونك غادي نشوف انا لي دوني. الا عطاوني لا طونسيون او بورن دو ريزيستانس R3 هنا تو سامبلومون غادي نمشي ديريكتومون وغادي نكالكولي هاد لا ريغل دو ديفيزور دو طونسيون. ما عطاونيش هاد لا طونسيون او بورن دو ريزيستانس R3 هنا ضروري خصني نحدد اول حاجه هاد لا طونسيون هادي لان هي اللي داخله لينا لهاد لي ريزيستانس لهاد السيركوي هنايا باش نكالكوليو لا طونسيون او بورن R2 بيان لا طونسيون او بورن لا ريزيستانس R4. وباش نكالكوليو هادي دونك هنا خصنا نردوا البال واحد القضيه مهمه جدا. هو ماذا؟ هو هاد لي ريزيستانس هادو راه داخلين في السيركوي. داخلين في ماذا؟ في السيركوي. او بيان بطريقه اخرى مفهومه هو داك الكورون اللي جاي لينا من هنا راه مديفيزي. هنا عندي هنا واحد لو نو. عندي هنا واحد لو نو واحد العقده. هنا هاد الكورون هذا اللي داخل كيتديفيزا هنايا. دونك
خصني نرد هاد لي ريزيستونس كلهم هنا. هاد لي ريزيستونس هادو خصني نجمعهم مع هادي. دونك باش نجمعهم مع هادي خصني ندير واحد لي ريزيستونس ايكيفالون. ريزيستونس ايكيفالون ار ايكيفالون، غادي نجمع هادي مع هادي كيبانوا لينا اون سيري، وغادي نجمعهم مع هادي، غادي يكونوا هاد لي دو اون باراليل مع ار 3، وبالتالي غادي ندير واحد لا ريزيستونس ايكيفالون. وهنايا بهدف اش؟ باش نوصل للشيما دو باز، باش نوصل لماذا؟ لو شيما دو باز. وهنا كيسهل عليا نطبق لا ريغل دو ديفيزور دو طونسيون. من بعد ما غادي ندير هاد العمليه هادي، وغادي نكون ديتيرمينيت لا طونسيون او بورون دو ريزيستونس ار 3. دونك هادي كتعتبر لونطري ديال هاد السيركوي هذا. دونك غادي نعاود نرجع تاني للشيما ديالي، وبتكون عندي هاد لا فالور هادي كون حددتها، وغادي يسهل عليا ديتيرميني لا طونسيون او بورون دو ريزيستونس ار 2 ولا طونسيون او بورون دو ريزيستونس ار 4. دونك ما تنجيوش نابليكيو لا ريغل دو ديفيزور دو طونسيون ديريكتومون. كنردو البال، كنتعرفوا اولا على اشنا هو لو ديفيزور دو طونسيون باش نفهموا البرانسيب. ثانيا كنعرفوا لا كونديسيون qui nous permet d'appliquer cette règle. La troisième chose, هو نعتمدوا على ماذا؟ على لو شيما دو باز كيل كو سوا لو شيما اللي عطاونا. دونك ارنا نديمونطريو هاد لا ريغل هادي ونعتمدوا على لو شيما دو باز. دونك هنا سيبوزون غادي نحاولوا نديتيرمينيو لا طونسيون او بورن دو ريزيستونس ار 2. دونك اول حاجه كنديرو هي ماذا؟ عندنا اي 2 تيغال كوا؟ تيغال لا ريزيستونس ار 2 parcouru par un courant I. Donc هنا درنا لا لوا دوم. ولكن هذا الكورون هذا الكورون اللي كنشوفو واش ديز لينا غير في هاد لا ريزيستونس هادي بوحدها؟ لا. دونك ديز لينا في لا ريزيستونس ار 1 وديز لينا في لا ريزيستونس ار 2. دونك خصنا نريسبكتيو لا فالور ديال هذا الكورون. دونك ارنا ديتيرمينيو العلاقه ديال هذا الكورون. دونك عندنا اي تيغال كوا؟ تيغال لا طونسيون دونطري divisé par la résistance R. divisé par la résistance R. ولكن اش من R؟ واش R1 R2؟ لا، R équivalent لي ريزيستونس اللي كيديز منهم هذا الكورون كاملين. دونك R équivalent. واشنا هي R équivalent هنا في هذا المونتاج هذا؟ بما ان هاد لي دو ريزيستونس سون اون سيري، دونك R équivalent ديال هاد لي دو ريزيستونس R1 بلس R2. دونك غادي نجي هنا ونعوض هاد الكورون بهاد الدلاله هادي. دونك باتولي ليا I2 تيغالا كوا؟ تيغالا R2 فوا U على R équivalent اللي هي R1 بلس R2. دونك هذه هي لا ريغل دو ديفيزور دو طونسيون، وما كنجيش نابليكيها ديريكت. كاينين الحفاظه كيحفظوا العلاقه وتيجي ابليكيوها ديريكت. دونك سيبوزون عندي هاد الشيما، واش غادي نجي ندير هاد لا ريغل ديريكت؟ لا، خصني ريسبكتي شنو هي لا طونسيون بعدا دونطري اللي كتستقبل هذيك لا ريزيستونس، السيركوي اللي فيه ديك لا ريزيستونس، ونشوف واش هادوك ديك لا طونسيون محدده ولا لا. الا ما محدداش كنرجع نحددها واخا ما مطلوباش مني، وبالتالي حتى كيتوفروا ليا الشروط ديك الساعه كنطبق لا ريغل ديالي ديريكتومون. دونك حنا عرفنا هاد لا ريزيستونس R1 بلس R2 منين جاو، علاش طبقنا هادي؟ مشينا بلا لوا دوم لا طونسيون او بورن دو ريزيستونس R2 وشفنا العلاقه ديالها مع الكورون اللي ديز منها، وهنا استخرجنا لا ريغل دو ديفيزور دو طونسيون. دونك سيبوزون كانوا عندي بليزيور ريزيستونس، ان ريزيستونس هنايا. هاد لو ديفيزور دو طونسيون بيرمي دو ديتيرميني لا فالور دو ديفيرون طونسيون. دونك نمشي انا كاع الريزيستونس الوسطانيه ولا الريزيستونس الاخرى اللي هي ار مثلا نسميها ار ان، تو سامبلومون غادي نطبق عليها هاد الطريقه هادي اللي درت.
نحترم غير الشرط ديالي ونقضي الغرض. باش نحاولوا نوضحوا اكثر رانا ديتيرمينيو هاد لا طونسيون او بورن دو ريزيستونس R2 في هاد لو سيركوي هذا. اول حاجه قلنا لا طونسيون او بورن دو ريزيستونس R3 اللي هي لونطري لهاد السيركوي هذا، واش عندي ولا ما عنديش؟ الا ما كانش عندي غادي نحاول ديتيرمينيها. دونك ارا نديتيرميني هاد لا طونسيون هادي. الا بغيت نديتيرميني هاد لا طونسيون خصني هاد لي ريزيستونس كاملين اللي كاينين في السيركوي نردوهم هنا نجمعوهم هنا. دونك هادي بتولي ار ايكيفالون. ار ايكيفالون يبقى تجمع لي هاد لي 3 ريزيستونس. دونك اول حاجه غادي نمشي ندير ار غادي نسميها 2 4 ار 2 4. هادو كيفاش دايرين سون مونتي اون سيري هي ار 2 بلس ار 4. دونك ها الار ايكيفالون الاولى هنايا. دونك كيفاش الا جمعنا هادي كيفاش بتكون مع هاد لا ريزيستونس ار 3 بتكون اون باراليل. دونك بعدا دونك غادي نسميوها 3 2 4 تيقال كوا تيقال هاد ار 2 4 فوا لا ريزيستونس ار 3 sur R 2 4 plus la résistance R3. دونك الا جمعنا هاد لي 3 ريزيستونس هنا كيفاش غادي تولي عندنا شيما اون اغيف او شيما دو باز. غادي تولي عندنا شيما بحال هاد الشيما دو باز. ريزيستونس هي R 3 2 4 وهنا لا ريزيستونس R1. دونك هنايا tout simplement غادي نطبق direct la règle du diviseur de tension pour calculer la tension R3 aux bornes de résistance R3. Donc la tension R3 est égale à quoi? La résistance R3 2 4 مضروبة في الكورون اللي ديز منها، مضروبة في الكورون اللي ديز منها اللي يجي من لا سورس دينيرجي. وهذا الكورون هذا شنو هو لا طونسيون دونطري ديفيزي sur les deux résistances R1 plus R3 2 4. غادي نهز هاد الدلاله هادي وغادي نحاول نحطها بلاصه الكورون بتولي عندي لا طونسيون E3 هي R3 2 4 fois la tension sur la résistance R1 plus L3 2 4. دونك هنا اش تنكون حددت لا طونسيون او بورن دي ريزيستونس R3 اللي هي لا طونسيون دونطري، تعتبر لا طونسيون دونطري لهاد لي دو ريزيستونس. دونك هنا غادي نمشي ديريكت ونحدد لا ريزيستونس R2 ولا ريزيستونس R4. ما غاديش نحدد لي ريزيستونس، غادي نحدد لي طونسيون او بورن دي ريزيستونس. هي لا طونسيون U2 هي تيغال كوا لا ريزيستونس R2 فوا لو كورون، شمن الكورون اللي ديز منها. دونك هاد الكورون هذا الا بغينا نعوضو بالدلاله ديالو هاي الدلاله الكورونيه بعدا هي لا طونسيون دونطري U3 ou bien U3 2 4. باش نعرفوا باننا راه فاش حسبناها استعملنا لا ريزيستونس إليو. دونك لا طونسيون او بورن دو ريزيستونس R2 غادي تولي يا R2 فوا نعوضو E3 اللي داخله على R2 بلس R4. دونك هذه هي لا طونسيون بورن دو ريزيستونس R2. لا ميم شوز pour la tension borne de résistance R4. عندي U4 تيقال كوا la résistance R4 fois le courant هي U4 تيقال R عفوا هنا R4 على ماذا؟ على la résistance R2 plus R4 fois la tension d'entrée اللي هي U3. Donc, c'est le diviseur de tension. Un petit rappel avant de fermer cette vidéo. Le diviseur de tension, c'est la tension d'entrée divisée par les résistances qui sont dans le circuit. Et les résistances sont en série
وهذا الشرط هذا ضروري باش يخلينا نستعملوا لا ريغل دو ديفيزور دو طونسيون. شفنا لو شيما دو باز، شفنا هاد الشيما هادي وحاولنا نديتيرمينيو هاد لي طونسيون بناء على شيما دو باز، وشفنا ديمونستراسيون. فيديو اخر ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا دي زابليكاسيون في ديفيزور دو طونسيون. دونك اللي عنده شي كيستيون يوضع لنا في لي كومونتير، غادي نحاولوا ان شاء الله تعالى نجاوبكم باذن الله. دونك نتمنى نكون وصلت لكم معلومه ببساطه. ما تنساوش ابوني شير لايك، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.